هم هذا البيت كل ما اجي ما يعطون فلوس كهرباء. نمشي خلينا نعوفهم. لا، خلينا ندق باب، يمكن الله يفرج علينا. ما يفتح، صار 6 شهور. هاي قضينا عمرنا ندق بالبيبان. هم ذول علاقتي. انا عاصر حلاني، عاصر حلاني. اندر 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 اندر، يلا راح اغني لك واسمع صوتي. يلا يلا حبيبي، يلا بسرعه. هلا بريحة هلي. إيه. هلا بالليل، هلا ها فزيت. حبيبي، انا من الكهرباء. عم يا سوي كهرباء. مجال ابحث ميزانيتكم. عم يا كهرباء، شو تسوي؟ ايش ما ادري كهرباء ايش؟ عم كهرباء، انت شو تسوي؟ يا كهرباء، يا كهرباء، عم كهرباء، شو تسوي عمي؟ انت عمي، احنا كهرباء، ها كهرباء ما بي فوائد. عمي، شو انا صوت احسن. هسه احكي لك الفوائد. إيه. مطفى الكهرباء شو تقول؟ استغفر الله امة الجنة، اللهم صل على محمد. إيه. هاي دخلت الجنة حبيبي. الجنة. مرة الجنة. عمي، خل عم افحص جوزي، خل جوزي. عمي، شو تسوي جوز؟ عمي، ايش تفحص؟ عمي، خلي عم خل افحص ذاكم درنا فيس فحص ما اشوفه. السلام عليكم، بس درنا في السوق بالدرجة. وين هنا عندنا كهرباء تنجيب دار فيز يا الله. شو تسوي درنا فيس؟ كهرباء ما شو تسوي؟ شنو هاي؟ شنو؟ لا، كهرباء المفروض ها الوايرات. إيه. هاي سوى اسباب ويقول ما عليه شكل. اي والله، اسباب صحية، مو مدخلين سجاير. يلا يلا يلا. خلصونا عمي، خلصونا، ورانا عشاء ورانا. هلا انت هنا، اهلك وفاي. الكهرباء ما فيها فوائد. انت جاي ما تنتل، ما تنتل، انت تقول ما في فوائد. الولد مو قام يرقص لو لا؟ هتشتف لو لا؟ عمي، ميت بيت. زيد نظر. وين اروح؟ وين اروح؟ عم طيش، راح البيت. جيت جيت ها. ماشي، شنو؟ امشي عمي. امشي عمي، امشي، امشي. امشي امشي امشي، ابو طلاب، امشي امشي.